Assalamualaikum. Waalaikumsalam. يا محمد ايش مشكلة انت؟ ده ما في شغل ايش هذا؟ على طول كده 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 ايش كده كده؟ مدير أنا تعبان مرة تجي والله أنا تعبان ودي مستشفى. بقى هذا شوف كله تراب. ده على طول اجلس صح؟ ده طبعا على طول طبعا ها صح؟ مدير بس أنا الحين بقالة كله كلين بعدين بطن مشكلة شوية إجلس. طبعا اكل فنادول شوف. يا شاد أنا تعبان زيادة ودي مستشفى كل يوم أكل بنادول كل يوم أكل بنادول شاد أكل بنادول. ايش هذا انت همال؟ مك ما في انت مك ما في ده ما في معلوم؟ أيوة أنا مجنون كل يوم أكل بنادول تعبان وكل يوم أكل بنادول. تمام شغل. يلا روح ما عندي روح انت روح আমি টাকার এক মেশিন